إذا تذكرون بداية سنة 2022 أنا أخذت إجازة شهر كامل وكان شهر 1 يناير، واللي ما قلت لكم إنه في أول أسبوع قررت إني أغير جو وأسافر لدبي أنا والشباب. طبعا راحوا معايا عزيز وأبو عمر. الصراحة السفرة كان مرة حلوة واستمتعت كثير، وصارت لي مواقف يعني كذا خفيفة لطيفة حبيت إني أذكرها في هذا الفيديو بما إن لنا فترة مرة كثيرة عن المواقف والقصص. فإن شاء الله أنكم تستمتعون معايا، بس لا تنسون اللي مو مشترك اشترك، ولا تنسون اللايك، وهيا نحكي المواقف. الموقف الأول يا جماعة كذا هو عادي بس مدري كيف كذا في عيد كبير. المهم قررنا انه نتغدى وقتها انا والشباب، وطبعا مهمة المطاعم كان عند ابو عمر بما انه هو يعني مسوي شيف وكذا في التيك توك انتم عارفين، فاقترح علينا مطعم اسمه بيكل، مطعم يبيع برجر وكذا ودجاج حلو مرة. تمام، فقلنا يلا نتوكل على الله ونروح. وقتها جربنا احنا الفرع اللي في ابو ظبي. تمام، فلما دخلنا نشوف المنيو تختار البرجر وكذا كلش تمام. بعدين تحت في عندك 5 خيارات للحرارة حق الدجاج اللي انت تبغاه. تمام، طبعا جيت اشوف عزيز اختار الخيار الرابع، قلت اوف ذا يبغى حرارة مرة، بس انا قلت لا يا اخي الوسط لا خلني اقل من الوسط بشوية، فاخترت الثاني. وابو عمر اختار الثاني زيي، قال لي اوف نايس والله بندر. قلت له يعني وسط حلو يعني احسه مو مرة. قال لي تمام خلاص، انا اخترت الثاني وابو عمر الثاني وعزيز اختار الرابع. كذا شويه يا جماعه منتظرين الطاوله واللي الطلب يجهز، واجي اشوف البرجر حقي يا جماعه دجاجه احمر. قلت اوه ماي جاد ايش ذا، بس ما عليه هو شكله كذا حقهم ولا حاجه، وحق عزيز مو مره يعني. قلت ايش الحراره في البهارات اللي يحطوا لنا ولا ايش ما ادري. ويا جماعه اشيل كذا البرجر واكشن كشمه. مرحبا بك في برنامج الصدمه. حرفيا حراره مليون كذا، النار من كل مكان في جسمي. اقول لابو عمر يا اخي ايش ذا الحراره الثانيه، وعزيز ياكل الحراره الرابعه والامور طيبه. ايش فيه فهموني ايش اللي صاير. وكانت الصدمة، تخيلوا المطعم هذا يا اخي والله انا ما غلطان، والله هم غلطانين. الحرارة مرتبينها من تحت لفوق، يعني انا اخترت قبل الاخير وابو عمر اختار معاي قبل الاخير ومستمتع. جميل. انا حموت. كيف انت اشرح لي دحين؟ واحد يجي يقرا المنيو مثلا تشيز برجر تشيكن برجر، بعدين الحرارة حط له اول واحد هي اعلى حرارة. كيف؟ ما ادري، انا وقتها ما ركزت الصراحه. هو الاسامي يعني انت لما تقرا بالانجليزي الاسماء هي واضحه. اتوقع حقي كان الرابع انه يعني زي ما ادري ايش الموت او شيء زي كذا، بس انا ما ادري قلت ايش ده ولا شكلهم يستهبلون، شكله استهبال اتوقع وقتها، والله كذا فكرت ما ادري ايش فيه. اكلت لقمتين مدري 3 وما عاد قدرت خلاص، والله جاني صداع وزكام وحالتي حاله. ورحت كذا قلت له جيب سكريم دايخ كذا، واخذت سكريم وغصب بردت على نفسي. يعني هذا هو الموقف الاول يا جماعه، والله مستحيل انسى هذا الموقف طول حياتي. خلاص الحين في موقف ثاني وثالث، وهي كلها بعنوان تحدى مخاوفك. كذا هذه السفره انا راح اغير من نفسي، انا راح اخرج عن المألوف، ابغى اغير، ابغى مدري ايش كذا فاهمين. خلاص راح اتحدى نفسي، راح اجرب اشياء جديده. جاء ابو عمر قال لي اسمع نجرب مدري ايش تفلت من طائره. قلت له هد مو لذي الدرجه، اصبر نجرب اشياء جديده بس مو كذا. فرحت اشوف كذا وادور يا جماعه، ولا القالك تجربه الباراشوت. جميل هذا ايش طيب وكذا. اشوف انه انت تركب قارب، بعدين يروحوا بك كذا وسط البحر، بعدين تركب زي الباراشوت كذا ويطيرك وتجلس فوق كذا فوق يا جماعه فاهمين، فوق مرة كذا وتتفرج للدنيا كلها المناظر وذا. بس إن الباراشوت يعني هو ما في كرسي تجلس عليه، لا هو زي الحبل تربط كذا مدري إيش، وبعدين تجلس على الحبل حقك نفسه اللي أنت ماسك كذا. حاجة غريبة بس هو هذا اللي موجود، يعني ما في. أنا كنت متخيل كرسي، فلما جيت في القارب وكذا يقول لي أربط هذه مدري إيش، أقول طيب ما في كرسي، يقول لي ما في. كبدأ كذا حرفيا كذا كذا وضعي، لكن قدينا في القارب
ابك يا ولد اقول لهم ارجع ومدري ايش. لا الكرامة لن افعل، خلاص راح اجرب، لازم هذه السفرة اجدد مدري ايش. ذا النظام ذا اللي كان تعرف لما تصير مشهور كذا تصير مرة ملبع، تلبع باشياء كثير مرة ما عليكم منها. المهم فجاء دوري يا جماعة، والله اني ما كذب هذا اللي صار. جاء دوري كذا ويلا خلاص جاهز واربط كذا الاشياء. قال لي الرجل شوف الوضع كالتالي، اذا احتجت انك تنزل راح تمد يدك هذه اليمين وتسوي كذا، هذا اذا احتجت انك تنزل. خلاص انا احتاج اني انزل يا شباب نزلوني، هذا الوضع، هذا يدي كذا لازم كذا اسوي بيد واحدة. يقول لي انت اسوي بيدين، هذا يعني طيران انا يطير ما ينزل. قلت له خلاص طيب فهمت. وقال لي اهم نصيحة لا تشوف الارض يعني البحر وكذا. قلت له خلاص تمام. والله يا جماعة بسم الله نبدأ وكذا واجلس كذا مدري كيف، وفجأة كذا يعني اطير بس شوي شوية، يعني ابدأ اطير كذا شوي شوي، ارتفع. والله نايس، والله جميل. يعني انا صح خايف شوية بس لا راح اتحدى الخوف، والامور طيبة. وبديت اشوف مناظر كذا على خفيف، اشوف تحت القارب كذا قريب، باقي الامور تمام. بعدين بدأ يرتفع زيادة مرة يا جماعة، زيادة مرة كذا لدرجة تخوف، والله تخوف من جد. يعني أطول شيء كذا مدري ايش في دبي، يعني ما بالغ مو البرج بس بيوت كانت فوق مرة بعيد مرة تمام. والله يا جماعة ان انا كان اموري تمام وكل شيء زي الفل. اوكي بعدين شوية طبعا انا ماسك كذا تمام وجالس على الحبل ذا مدري ايش، اللي ماسك هنا كذا ماسك في زي الحديدة تنشبك على حديدة ثانية كذا، يعني تقفل على بعض، فهمتم؟ زي كذا تقفل. والله يا جماعة وانا كذا فوق في السماء ابعد شيء، ولا كذا فجأة الحديدة اسمعها تقول طق. قلت يا ولد I'm dead man. قالت طق، قلت لا بالغلط عليك، كمل استمتع بالمنظر اهم شيء لا تشوف تحت. كذا شوية الحديدة طق. اوه ماي جاد يا جماعة، والله انا احكي لكم ذا الموقف، تخيلوا انكم في هذا الموقف. والله ان قلبي جلس يدق كذا شوية، واسمع اشوف الحديدة وهي كذا اشوفها كذا ماسكها واشوفها وهي تقول. انا قلت خلاص دحين تنقطع، انا وزني انا دب، انا ليش دب، انا ميت. كان مليون فكرة جت في راسي، واسمع كل 5 ثواني، كل 5 ثواني اسمعها، واشوف الارض. ويا ليت اني ما شفت يا جماعة. لو لا سمح الله مثلا الحديدة نفسها انكسرت، انا جلست اشوف تحت والمسافة وكذا، لو تنكسر واطيح، والله لو اطيح كذا اطيح في البحر اتكسر واموت اتوقع من المسافة، فاهمين؟ والله وشفت الوضع كذا معد في نفس، وامد له يدي كذا، مدير نزل. ما يسمعوني بعيد مرة، انا فوق بس هذه الحركة كذا ما اوقف وهو يتفرج لي اشوفه من القارب يتفرج لي كذا ويرجع يسوق، وانا كذا يدي انشدت يا جماعة، والله انشدت. اقول له نزل ما في يا جماعة، والشباب يكلموني ونزل يقول لا هذا فلاي. قال له فين فلاي؟ نزل بس نزل. ويبدأ يا جماعة غصب ينزلني، وانا اسمع كل ذا الوقت الحديدة طق كذا. والله من جد ما كذب يا جماعة، انا كان شفت الموت خلاص من جد يعني. وجلس خلاص بعدين ضغط الزر بدأ ينزلني يا جماعة. التنزيل يجلس 10 دقائق، تخيلوا كذا من كثر ما هو بطيء. يجلس واسمع الحديدة واقول يا شوف اما اوصل ولا البحر ام ديد، يعني واحدة من الثنتين خلاص ما عاد فيها. وغصب يا جماعة غصب اوصل واقول له ليش ما تنزلني يقول لي انا احس يعني بالانجليز يعني I thought you fly. هو هندي بس يعني يعني احس انك تطير ومدري ايش اللي اطير تشوفني اطير وانا مسوي التجارب
طبعا التجارب هذه في الموقف اللي بعده الثالث، هذه طبعا الشباب ابو عمر وعزيز لازم لازم مدري ايش، ونروح عالم فراري. هذا عالم فراري كله بس قطارات، وانا قطارات الموت فوبيا لا نهائية كذا ما يخلص من كثرها. طبعا في عالم فراري الشباب غصب يعني قالوا لي تروح معانا وكذا، قلت لهم خلاص انا اتفقنا ان انا اروح بس ما اجرب ولا حاجة، لان انا هذه مرة اخاف منها. تمام، قلنا يلا والله ونروح هذا ونشتري التذاكر وكذا وندخل. طبعا هو متميز بس بقطارات، فيه قطار في اطول قمة في العالم، قطار كبير كذا، يعني القمة كذا كبيرة مرة كبيرة، ويتأخر يجلس دقيقتين مدري كم، وسريع مرة. تمام. وفي اسرع انطلاقة في العالم قطار يا جماعة، يقولون ما ادري كم من جد، يقولون كذا انطلاقته الانطلاقة 240 ما ادري كم. تخيل انت كذا في سيارة ماشي 240 بس كذا بدون سيارة، يعني كذا وفي وجهك الهواء، ما ادري كيف شعور كذا، ما ادري ايش حاجة غير. تمام. وفي القطار الثالث قطار الاطفال، اللي هو اللي كذا يعني الاطفال يركبون وذا والامور طيبة. تمام. هذه الثلاثة يعني اللي معروفة مرة. فجيت قالوا اول شيء الشباب يبغون نجرب اسرع انطلاقة في العالم، قلنا يلا. انا طبعا اتفقت معاهم من البداية، قلت لهم والله ما اركب هذه الاشياء والله تموت، وخلاص اتفقنا. حاولوا في كثير مرة ما طلعت يا جماعة، والله ما رضيت اطلع. الصراحة شيء يخوف، انا اخاف من القطارات العادية اللي كذا في اي ملاهي، قطار عادي والله يموتني انا بالنسبة لي خلاص. بعدين في القطار الثاني حق القمة، اطول قمة مدري ايش، جربوه يا جماعة. هذا جربوه ابو عمر وعزيز، هم يحبون مرة القطارات. تمام. ابو عمر ما تحمله من كثر ما هو يخوف كذا، يعني حاجة كان مرة تخوف لدرجة يقول غمض مدري ايش. بعدين واحنا راجعين قالوا يا اخي في ايش اسمه قطار الاطفال كذا، يا اخي هيا يا اخي ادري. واشوف والله في نص المكان كذا كله اطفال يركبون، قلنا يا ولد اطفال يلا جرب، اطفال بس مستحيل يخوفني. انه تذكر انا قلت لكم فوبيا، مو يعني مرة شيء يخوفني ومعقدني، فاهمين؟ بس هذا الاطفال كذا يصرخون في يعني اشوف، قلنا يلا نجرب والله، ندخل كذا ونركب. طبعا هم يركبون اثنين بجنب بعض، انا وقتها يعني الوزن زايد يعني عن الذا. صح، ونسيت ما اقول لكم، هم كانوا يحاولون فيا وانا رافض، حتى في النهاية قالوا بس جرب الكرسي، اذا ضبط يعني اوكي، ما ضبط خلاص ما نقول لك ولا حاجة. ورحت جربت الكراسي وما ضبطت كلها، الحمد لله اني وقتها كان دب وما سويت التكميم. المهم بعدين حق الاطفال يركبون اثنين، جيت ابغى اركب قالت لي هذه لا ما ينفع، انت يعني سمين وكذا تركب انت لحالك، بس عادي تركب لحالك. قلت ماي جاد، كمان نفسي تقول لي لا تركب، بس خلاص قالت لي عادي اركب لحالك. قلتنا يلا اركب لحالي يا جماعة، ونبدأ الانطلاقة. طبعا تخيلوا انا ابو عمر وراي توقع وعزيز، والباقي كلهم اطفال كذا، من جد الوضع عادي. تمام. ويبدأ كذا ننطلق، وفي لفات شوية. اي واحد يركب قطار راح يعرف انه هذا القطار يعني مرة عادي ما يخوف. بس يا جماعة جتني دوخة انا مرة جتني دوخة. هم طبعا يسوون لفة واحدة وخلاص يعني يوقف يجون ناس ثاني، انا سويت بكذا وجتني دوخة مرة كذا وما عاد قدرت، وحتى وصلنا وانتهينا. تمام. وجت قالت هذه اللي ماسكه يلا، يعني انه بالعرب بالانجليزي انه يلا راوند ثاني وما وقف. قلت له وقف ما وقفت وراحت. والله من جد يا جماعة كان ارعب لحظة في حياتي. تدرون انه اغمى علي؟ انتم يعني ما راح تصدقون انه اغمى علي، بس تفضل هذه الصورة اغمى عليه من جد. اغمى عليه القطاني في المركز، وهو حق الاطفال. كيف عاد اللي يجربون الانطلاقة، اطول قمة، المقص، المدري ايش؟ يا اخي انتم كيف اللي يجربون ذي الاشياء؟ كيف انت صاح انت ولا كيف؟ يعني هو ما ادري كيف، بس انه من جد اغمى علي. بعدين روحنا خلاص. الصور الى الان محفوظة عند عزيز، صور محفوظة عند عزيز، وابو عمر كان انبسط عليها سواها اطار
في البيت عنده انا مغمى علي. فهذه المواقف، اتمنى يا جماعه انكم استمتعتم. بس والله ما عندي مواقف اكثر. لا تنسون تقيمون المقطع، تعطونا لايك، وحاب بس اقول لكم انه كل عام وانتم بخير. يعني كل عام وعيدكم مبارك وكذا قبل الزحمه وذي الاشياء، تمام؟ فانبسطوا بالعيد، ويلا نشوفكم ان شاء الله في المقطع الجاي. مع السلامه.